معجزة تحدى 30 هذا الموسم. شوف وياي وانت احكم. بس نشوف شنو عندك. بس. 3، 2، شوف اسماء. 1. انا ما تفضل. اعرفها، ما هندرسون، أدري جيهي، بيهم لاكروكس، من ريتشارد، كرة قدم. كافون، شاد رياض، ميتشل، مونيوز، وارتون، كامادا، هوجز، ليرما، ماتيتا، سار، جونسون، انكاتيا، بوب، ما شاء الله. رامزديل. شوف شوف الثقة اللي عنده، شوف. ليفرامنتو، شار، بوتمان، ثياو، تريبير، تونالي، رمزي، جيماريش، جوردون، نيفلتميدي، ويسا، بارنز، بيكفورد، تاركوسكي، مساعد إيش راح يسأله هسه؟ مايكل كين و كم؟ انتهى الوقت، طفت ال30. انا بقوم احضنك. عبد الكريم، تقدر انت على الكبار؟ اقدر عليهم. اذا قعدت في الطاولة اللي واحد. اي، عادي. عادي عادي، كلش عادي يا اخوان. مستحيل، 12 سنة، 12 سنة عمره هذا الوليد، 12 سنة ويقدم هيك اداء، ما شاء الله تبارك الرحمن. اكتبوا لي بالتعليقات شنو رايكم بيه، حطوا لنا لايك ومتابعة.